هل يمكن لله أن يقع في مغالطة منطقية أثناء كلامه أو في كتبه السماوية؟ أو هل يمكن أن يتطور الفكر البشري ويرتقي الإنسان فوق مستوى الإله وكتبه التي أرسلها؟ هذه هي الأسئلة المطروحة في موضوع هذه الحلقة. التعميم المفرط overgeneralization أو التصوير النمطي stereotypes، لفظين مختلفين لمغالطة واحدة وظاهرة واحدة ابتدينا نوعى عليها وندركها جيدا في 20 سنة الأخيرة، بل وأصبحت مجالات بحثية في علوم متعددة زي علم النفس المعاصر اللي هو المودرن سايكولوجي، علم المجتمع سوسيولوجي، وعلم وظائف الدماغ والسلوك المعرفي اللي هو نيورولوجي اند كوجنيتيف بيهيفير. مغالطة أو ظاهرة التعميم المفرط أو التصوير النمطي دي ليها أشكال ومستويات كتير، لكن أكثرها شيوعا وعنصرية هو التعميم السلبي اللي من قبيل عبارات كتير ممكن تسمعها في مجتمعاتنا، زي اليهود بخلة قوي، الإنجليز شعب بارد، الغرب المنحل، المصريين متدينين بطبعهم، وقيس على كده كتير. مع إن ممكن يبقى في يهود غاية في الكرم، وفي إنجليز دمهم حامي، وفي الغرب في رهبان بتوليين، ومصر مليانة ملحدين ولا دينيين. لكن احنا بنعمم بإفراط وبنحط نمط معين لتصوراتنا البشرية. احنا بنعنصر البشر ومش عايزين ندرك أن في قلب كل قوم من لا يحملون صفات قومهم. التعميم المفرط أو التصوير النمطي ابتدى ياخد اهتمام شديد ويظهر أكتر للنور في العقود الأخيرة، ومع ظهور فكرة حقوق الإنسان والنشاط الحقوقي وتطور العلوم اللي زي علم النفس المعاصر وفهم السلوك المعرفي للبشر إلى آخره، ابتدى كل مدى يلقى الضوء أكتر على أن التعميم المفرط والتصوير النمطي هو أصل العنصرية وسبب أساسي للتفرقة بين البشر وطبقات المجتمع. وتم اعتبار التعميم المفرط أو التصوير النمطي جرائم حقوقية في حق الإنسانية. طب هو احنا ليه بنلجأ للتعميم المفرط؟ وهل للدين والنصوص السماوية يد في ذلك؟ هل يمكن لله الخالق والكتب التي أرسلها أن تقع في أشهر المغالطات المنطقية وقصور العقل البشري؟ أم أن الإله بريء من العنصرية ومن التعميم المفرط؟ بداية كده محتاجين نفهم أكتر يعني إيه تعميم ويعني إيه تعميم مفرط قبل ما نشوف إذا كان الإله أو الدين وقع في تلك الخطيئة الإنسانية وما تحمله من عنصرية. علم وظائف الدماغ والسلوك المعرفي بيقول لنا إحنا ليه بنلجأ للتعميم كآلية فكرية. التعميم في حد ذاته كآلية فكرية بيوفر من مجهودات الدماغ البشري، لأنه مش هيقدر يتعامل مع الواقع بكل وحداته المنفصلة، فبيلجأ للتعميم لتوفير الطاقة وسهولة التفكير وترتيب المعارف. الموضوع ده بيتم عن طريق تجميع الخصائص، بمعنى انك لما تقابل واحد افريقي وتلاقي لون جلده اسود، وبعدين تقابل واحد افريقي اخر يطلع اسود وثالث ورابع، يستخدم المخ آلية التعميم ويستنتج عموميا ان الافارقة سود البشرة. ده اسمه تعميم منطقي او تعميم غير مفرط. الشخص الأفريقي هو شخص أسود البشرة. أما التعميم المفرط فهو إنك تقابل واحد إرهابي مربي دقنه وبيقول إنه مسلم، وبعدين تشوف إرهابي تاني على التلفزيون مثلا برضه مربي دقنه وماسك مصحف، وواحد تالت في الجريدة مسلم مربي دقنه قام بعمل تفجيري، فتقوم عامل تعميم مفرط وتقول إن أي مسلم مربي دقنه يبقى إرهابي ويجب الخوف منه وتحاشيه. ده اسمه تعميم مفرط وتصوير نمطي عنصري، إذ فجأة تكره قوم كامل لأنك أفرطت تعميم الخصائص عليهم جميعا، تعميم مفرط. ورغم أن دي آلية فكرية مفهوم أسبابها بيلجأ ليها المخ للحماية من المخاطر وتوفير الطاقة زي ما قلت، إلا أنها بتعتبر جريمة حقوقية ومغالطة منطقية. هذا التعميم المفرط هو جريمة عنصرية ابتدينا نفوق عليها مع تقدم البشرية وحقوق الإنسان، وابتدينا نحاول ننشر الوعي بين الناس على فداحة هذا الأمر
وإدراك هذا القصور في العقل البشري. ما ينفعش تقول إن كل السيدات مثلا عندهم فطرة الأمومة، فبعض النساء قد تقتل أطفالها. ما ينفعش تقول إن كل الرجال أقوياء البأس، فبعضهم غير قادر على تحمل الألم. ده تعميم مفرط. وحتى وإن كانت الإحصائيات في صالح خصائص معينة، ما ينفعش تعميمها بشكل مفرط وتفترض أنها في كل أفراده، لأن لكل إنسان سيكولوجيته وخصائصه التي لا تناسب قومه أو جنسه أو عرقه. ما ينفعش تقول إن اليابانيين أذكياء، ففيهم البعض أغبياء جدا. وما ينفعش تقول أن العرب كسالى، فمنهم من غير العالم بنشاطه وسرعة بديهته. الخلاصة إن التعميم المفرط والتصوير النمطي هو قصور عقلي عنصري لعدم مقدرتنا على أننا نتعامل مع كل إنسان كوحدة منفصلة له ظروفه وخصائصه وإمكانياته وطباعه، فبنلجأ أننا نحطه في سلة التعميم، نتعامل معاه بصورة نمطية. بما أنه راجل نفترض خصائص معينة، وبما أنه عربي أو ياباني نفترض خصائص معينة، وهكذا. طب إيه علاقة المقدمة الطويلة دي بالأديان والإله الخالق والكتب السماوية؟ علاقة حميمة طبعا. فالأديان من الناحية دي تصور لنا الله قاصر قصور البشر، وكأن له دماغ يعمل بنفس طريقة الدماغ البشري العاجز، فهو لا يدرك أن البشر مختلفين، وأن لكل واحد طباعه، وأن في قلب كل قوم من لا يحملون صفات قومهم. لكن عادي، الإله نفسه وقع في مغالطة التعميم المفرط والتصور النمطي. الفكرة ان احنا لما تقدمنا في الفكر البشري والعلوم وحقوق الإنسان، عرفنا اننا ما ينفعش وما يصحش، ما ينفعش انك تتعامل مع اي شخص وتحكم عليه بانتمائه العرقي. ما ينفعش وما يصحش، ومغالطة منطقية، انك تفترض صفة معينة في كل المصريين، تفترض خاصية معينة في قوم ما، وكأن في صفة معينة ممكن تعم المسلمين بكافة اختلافاتهم، المسيحيين، العرب بمختلف شخصياتهم، صفة تفرض تعميمها على كل اليهود مثلا. لما تشوف نصوص قرآنية زي لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا، ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. الله، اليهود كلهم أعداء للمؤمنين؟ يا ساتر. واليهود كلهم لن يرضوا عنك كمسلم حتى تتبع ملتهم؟ هو الخالق مش واخد باله ان على مدار العصور والى اليوم في يهود بيدافعوا عن حقوق المسلمين الفلسطينيين وضد الحركة الصهيونية؟ دول اسمهم لن ترضى عنك اليهود حتى تتبع ملتهم. عادي. مشكلة التعميم المفرط، ما هو أصل الخالق مش عارف إن كل قوم فيهم مختلفين عن قومهم، فوقع في مشكلة التصوير النمطي أو الاستيريوتايب. وبعدين مشكلة التعميم المفرط دي بتخلي الإله متناقض أيضا، لأنه مش عارف يفرق بين فئات القوم الواحد. فتلاقيه لحظة بيقولك ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. النصارى، أي حد يقولك إن نصارى بيود المؤمنين ويحبهم وراضي عنهم، بس برضو لن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. فالنصارى برضو هتلاقيهم كده مش راضيين عنك ومفيش رضا ومودة لحد ما تتبع ملتهم ودينهم. النصارى بيودوك وفي نفس الوقت لن يرضوا عنك. ده مستوى تاني بقى خالص من التعميم المفرط. ما انت مش عارف تفرق بين الفئات المختلفة وبتحط النصارى بالتعميم في سبت واحد. طبعا وكما هو معتاد هيطلع لي واحد ولا اتنين من بتوع انت اكيد يهودي طالما بتدافع عن اليهود والنصارى وبتنتقد في كتاب الله. ولا تزعل، خليني اوريك ان اليهود والنصارى في كتابهم ليسوا افضل حالا يعني. فبرضو كتبهم ونصوصهم اوقعت الخالق في نفس المغالطة بتاعة التعميم المفرط والتصوير النمطي. لما تلاقي نص في الكتاب المقدس والتوراة بيقولك فاستعبد المصريون بني إسرائيل بعنف، فاستعبد المصريون بني إسرائيل بعنف. ما شاء الله، المصريون كلهم استعبدوا بني إسرائيل بعنف وما فيهمش واحد عدل. ويكمل في أكتر من حتة تانية ويقول برضو قد سمعت أنين بني إسرائيل الذي يستعبدهم المصريون.
بالرغم اننا عارفين ان في مصريين وقفوا مع بني اسرائيل وساعدوهم، زي الدايات المصريات اللي رفضوا يؤذوهم، وغيرهم اللي اعطوهم ذهبهم الى اخره. بس لا، الله ما يعرفش يفرق. تعميم عنصري مفرط خلى المصريين كلهم شعب عنيف ضد الله وشعبه. وبرضه كالمعتاد هيطلع لي واحد مسيحي ويقول لي يا جاهل يا آدم، مش الله هو اللي بيعمم، لكن هو عارف قصورنا البشري. أصله مش هينفع يسمينا كل واحد باسمه، عشان هو عارف ان أدماغتنا قصرة وان احنا اللي بنعمم. فهو بيقول لنا المصريين لعجزنا احنا مش عجزه هو. لا يا شيخ، اقتنعت انا بقى كده بالرد ده. هو بيقول لنا المصريين لعجزنا احنا مش عجزه هو. طب وايه رأي حضرتك انه لما قرر ينقذ شعبه بعت ملاكه يقتل ابكار المصريين برضه بالتعميم المفرط؟ ملاك ما يشوفش قدامه، البيت اللي مش معلم الباب بتاعه بالدم يموت كل الابكار اللي فيه، بشر وبهايم. حتى بكر البهيمة هيتقتل طالما البيت مش يهودي ومش متعلم بالدم. ده كده مش تعميم مفرط؟ والعجزنا احنا مش عجزه هو؟ هو لما انتقم من كل المصريين بالتعميم المفرط، وليس بيت مصري واحد ينجو من ملاك الموت. وبعدين على فكرة دي مش الجريمة العنصرية الوحيدة يعني عشان تدافع كده. لطالما أفرط الله في التعميم بكل عنصرية واضعا قوم كامل في سلة واحدة: الأموريين، الكنعانيين، الحثيين، والقائمة تطول. إله النصوص الدينية ليس له القدرة في التفرقة بين إنسان وإنسان. لا يعرف أن هناك مصري صالح ومصري سيء. لا يفرق بين كنعاني صالح وكنعاني سيء. فالحل إيه؟ اطلع واقتل كل الشعب، بيد هذا القوم بالكامل. مش هنعرف نفرق إحنا بين إنسان وإنسان، فخليك عنصري وبيد القوم بكامله. عشان كده بيستخدم ألفاظ الشعب إجمالا: المصريين. الله لما بيتكلم في النصوص الدينية وبدون تمييز، توراة، كتاب مقدس، قرآن، لا يستطيع أن يتكلم بدون عنصرية ودون تصوير نمطي ودون تعميم مفرط. الأمور اللي احنا النهاردة تطورنا وبنعتبرها جريمة حقوقية: اليهود، النصارى، المصريين، الصابئين، الكنعانيين، إله النصوص لا يعرف غير أن يكون عنصري، ولا يعرف أن في قلب كل قوم أناس ممن لا يحملون صفات قومهم. إله النصوص لا يدرك القاعدة اللي أدركناها نحن اليوم، أن لكل إنسان سيكولوجيته الخاصة وخصائصه التي لا تناسب قومه أو جنسه أو عرقه. مفيش حاجة اسمها لن ترضى عنك اليهود. مفيش حاجة اسمها النصارى يودوك أو يبغضوك. مفيش حاجة اسمها المسلمين إرهابيين. مفيش حاجة اسمها هذا الشعب فاسد وكان يستحق أن الله يبيده عن بكرة أبيه. في إنسان كويس وإنسان وحش، لكن إنسان بغض النظر عن عرقه أو نسبه أو قومه. ولكن يبدو أن إله النصوص الدينية لم يعرف ذلك، أو لعله أساء التعبير، أو لعل هذه النصوص ليست من عند الخالق أصلا، لأنه لا يمكن للخالق أن يكون عنصريا.